السلام عليكم خاوتي، ان شاء الله تكونوا بخير. والله دخلت ال tendance زهر دوكا كلاني قلبي، parce que كاين بزاف ناس يحلوا قاعهم ويهضروا بالارقام. لقيت غنية مكلاسيه الاولى تاع كادر جابوني مع نوميديا، سمعتها حبيت نتقيا خاوتي. En plus الغنية هادي اي دايرة 2 مليون 800 في 4 jours. عبالك تما باش دير 2 مليون 800 في 4 jours، c'est que راهي دايرة buzz كبير. وين راهو ال buzz كبير هذا؟ ما تلاقيت بها لا في تيك توك لا في story، ما شفتها برا، ما سمعتهاش كاع. غنية باش دير 2 مليون 800 في 4 jours لازم تلقاها partout خو. تسمى راكو تكذبوا على الناس. علاش راكو تشريو les vues تسبونسوريزيو؟ شغل راكو تابيزيو. ما تخافوش يضحكوا عليكم الناس يا خويا. مليون vues تاعي ولا 3 ملايين ولا 4 ملايين في 4 ايام ماشي تاوعي. روبوات، عيب عليكم، ما تحشموش. زعما عندكم اسمكم كبير. كادر خويا درت featuring مع معزة على بالك. Donc خاوتي نكمل la story. علاش j'étais obligé ندخل روحي؟ Pourtant ماشي secteur ديالي، parce que من الواجب تاعي انا ك artiste نور ال public هذا اللي يشوف باش واحد ما يخلعو، راك فاهم. غنية première tendance pendant 4 jours دايرة 2 مليون 800، normalement تكون دايرة buzz، كونوا سامعين بها. وين ندورو في تيك توك نصيبوها، وين نروح ندورو في les stories ما كاش. ها خو مين جات هاد 2 مليون 800؟ علاش راكو تقعدوا بال public؟ ما تحشموش، عيب. Donc هاد الناس خاوتي واش يديروا؟ يروحوا عند شركات ما متكلفين بهاد العفايس، يعطي لها 90 مليون 70 باش يمشي لهم الفيديو تاعهم، راك فاهم. وهادي les vidéos les vues كاش يطلعوا des robots، c'est des robots. تلقى هادية فيها 2 مليون 800، 2 مليون 800 في 4 ايام تلقى 800 الف منهم réel، راك فاهم. تسمى شغل راكو تبهلوا في روحكم. الناس تعرف يضحك عليكم، عيب. Donc في الاخير message للناس هادوما فنانين اللي محترمين هكذا انتيك، شغل كيما خونا كادر هذا، ما فهمت يا خو، انسان محترم. وش نقول لكم خو، ال featuring يندر بال feeling، بال feeling. ما ديرش featuring مع n'importe qui هكذا غير parce que هو مثير للجدل ولا parce que يجيب les vues ولا parce que طفله شابه دير معاها feat. ما يهمكش est-ce que تعرف تغني ولا لا لا، عندك اسمك حافظ عليه. ما تشروش، ما بيزوش كي تشرو les vues، ما تمرقوهاش. ما تشريش 2 مليون 4 مليون 20 مليون، كوف روحك معليش، راك فاهم. Malgré عيب قاع تشري خو، انت عندك اسمك خو، الناس يحبوك وقدامنا، ما تطيحش بروحك، راك بهدلت بروحك هكذا خو. واش حنقول لك خو، هذه نصيحة انا لو كان جيت نعرفك نقولها لك في ال privé، mais الله غالب ما نعرفكش شخصيا، sinon ما نطرقش ندير story. وهاد story ماشي موجهة غير ليك انت، بزاف ناس كيما انت هكذا باش يعرفوا مع من يبانوا وشكون يبينوا. هذه هاي دوك شوفوا باش تامنوا، c'est grave. الاف تاع les messages كاع يقولوا لي انا هاد الاغنية ما سمعتش بها. واحد يقول لي انا سمعت بها عندك، واحد كيفاش première tendance 2 مليون 800 في 4 jours، منين جات هادي؟ عيب عليكم، احشموا بركة ما تقعدوا مع ال public. مارسوا المهام تاعكم الفني بشرف، اقسم بالله عيب عيب عيب. مدلكم مثال برك باش نوروا ال public تاعنا. حنا les rappeurs نحبوا ال public تاعنا ونقولوا لهم الحقيقة، مش كيما des artistes واحد اخرين في مجال واحد اخر. باش نوروكم نكومباريو هاد الغنية تاعهم مع زعما غنية راب دارت buzz كبير والجزائر كاع سمعوا بها ودارت 1 مليون 200 في 15 يوم، اغنية تاع الضاك صوت الشعب. الجزائر كاع سمعت بها، سمعوا بها في تونس، في المروك، في الجزائر، في الغربة. دارت حالة في تيك توك، مليون و200 في 15 يوم. كيفاش نتوما في 4 ايام 2 ملايين و800 وواحد ما سمع بها الاغنية؟ هنا تفهم باللي شغل باينة هكذا باش تولوا تعرفوا خاوتي. وتصبحوا بخير والسلام عليكم.